عن وجود ثلاثة مدربين لنفس الفريق في نفس الموسم وهو الفريق حامل لقب الكالتشيو. رئيس نادي مجنون. أنا لو منه كان خد رخص التدريب وقعد مكان كاتسون. السلام عليكم متابعينا الكرام، أهلا ومرحبا بكم في النشرة الرياضية على قناتكم مع الرياضة. لكن قبل ذلك لا تنسوا عمل لايك للفيديو والاشتراك في القناة. ماذا عن التغيير؟ ماذا عن وجود ثلاثة مدربين لنفس الفريق في نفس الموسم وهو الفريق حامل لقب الكالتشيو؟ رئيس نادي مجنون. أنا لو منه كان خد رخص التدريب وقعد مكان كاتسون. لأن هي المشكلة في رئيس النادي مش في المدربين. هو عوض سباليتي يا كابتن محمد بروفايل. بس نفس الرئيس والنادي الكل كان يشيد فيه في الموسم الماضي. سباليتي اللي جاب الدوري مش رئيس النادي. سباليتي هو المدرب. برحيل سباليتي من المركز الثامن او التاسع دلوقتي انت عوضته بمين يا كابتن محمد؟ عوضه بمتزاري وجارسيا قبل ذلك وجارسيا قبل كده. الاثنين ما يقدروش يحافظوا لك على اللقب. الاثنين نهجهم الفني مختلف قوي عن سباليتي. سباليتي ال 4-3-3 الريتم السريع، الكره الاستحواذ العالي، استرجاع الكره بسرعه، دول مختلفين تماما عنه. فانت عوضتهم بمفرد بعيد خالص. فلازم الفريق يرجع ويتراجع النتائج بجانب النجوم بتاع الفريق هذا الموسم. يعني بنتكلم على كفارة قل مستواه، وسمين قل مستواه نتيجه الاصابات والغيابات واللعب في بعض الاحيان. ايوه كاس افريقيا بالظبط. فالحاجات دي اثرت على شكل الفريق. فنابولي عاوز يعوض اخفاقه المحلي في دوري الابطال زيه زي برشلونه. برشلونه حتى الان برضو ما زال النتائج ورحيل تشافي و انا عاوز اتكلم على تشافي حاجه خاصه، لان هو انا بحبه من نوعيه اللعيبه اللي انا كنت بحبها واتعلمت منها كتير. وصاحبك على الشاشه رئيس نابولي. ايوه طبعا. انا قلت لك خد الرخص واقعد انت مكان المدربين. ده يا كابتن محمد في مره من المرات جارسيا دخل لجارسيا لقى التشكيل بتاع قبل المباراه، قال له ايه ده؟ ايه التشكيل ده؟ ايه التشكيل اللي انت نازل بيه ده؟ وسابه ومشي. دخل ما بين الشوطين قال له انت عاوز تمشي؟ الصحافه الايطاليه بتقول هي التسريبات قال له انت عاوز تمشي؟ فده تعامل رئيس نادي مع المدربين. خلاص يا عم خد الرخص انت واقعد واتدرب. في جينات عربيه دي لورنتس. خلينا بتشافي. خلينا بتشافي. تشافي يا كابتن محمد عشان بس الناس نحط النقط على الحروف. تشافي جاي في برشلونه بعد مين؟ بعد رحيل ميسي. وساب وكانت الفرقه اللي مسكها كانت عامله ازاي؟ وهيسيب الفرقه وهي عامله ازاي؟ حتى الان هو في اول موسم بالنسبه له خد دوري وخد سوبر، خد بطولتين، النتائج بقت وحشه. فيقول لك السبب تشافي. لا مش تشافي، السبب برضه رئيس النادي لابورتا جاب له رجاله عاوزه تضايق تشافي، تزهق تشافي. كلوب سيرحل وتشافي اعلن الرحيل، هل التوقيت مناسب؟ هل القرار صحيح؟ هل المشكله اصلا في تشافي؟ انا قلت لك المشكله فين؟ في برشلونه. لابورتا جاب رجاله تضايق تشافي، مشى الماني، مشى كرويف، الناس اللي كان بيتعامل معاها كويس ابن كرويف، وجاب له ديكو. دول مافيا يا كابتن محمد، لابورتا وديكو. تشافي ابن زوات، مش عاوز مشاكل، مش عاوز وجع دماغ، هو بيحب النادي. فانتوا ايه المشكله فيا؟ طب خلاص انا ماشي اخر الموسم. فتعالى بقى هو استلم الفرقه ازاي وهيسلمها ازاي؟ اولا هو عنده بنى فرقه 60-70% من اساس فرقه تقدر تنافس بعد كده وعاوزه اضافات. صغار في السن ومواهب. ولما جه في مرحله كابتن محمد بعد ميسي عاوز يبني فريق وفي مرحله انتقاليه مفيش فلوس. ومفيش فلوس تبني وتحصد بطولات وتقدم كره حلوه زي ما كنت بتقدمها وانت لعيب. مستحيل، معادله مستحيله. فلما حصلت النتائج تخبط والدربكه هوب تشافي هو ايه؟ ماشي تشافي. فقال خلاص ماشي انا بحب النادي والمشكله فيا انا، طب خلاص انا ماشي. ردة فعل حتى الان بعد اعلان رحيله كويسه مش وحشه. الفريق ما خسرش، كسب وتعادل. انما المباراه النهارده تعتبر مباراه مختلفه تماما في دوري الابطال. هل برشلونه على الورق هو المرشح او هو المتفوق نوعا ما النابولي؟ لانه عنده لعيبه اصحاب خبرات. بس خلي بالك برضه يا محمد شخصيه الفريق نفسه هذا الموسم مش عجباني. ايه يعني ايه مش عجباني؟ يعني هم لعبوا حوالي 10-11 مباراه كبيره، ما كسبش منهم ولا واحده ولا اثنين، والباقي خسرهم. فحاسب بقى من الاختبار ده والماتشات الكبيره. ورونا بقى العيب اللي كان في تشافي قال انا ماشي. ورونا النجوم الكبار، ليفا، جاندوجان، ديونج، كريستنسن، لعيبه اصحاب الخبره، شتيجن. ورونا ازاي انتوا هتقدموا شكل مميز وردة فعل مميزه للمدرب اللي كان كل الناس بتقول هو المشكله، فهيمشي. ده مسؤوليه اللعيبه.
مسؤولية اللاعبين ومسؤولية كبيرة على برشلونة، ليس فقط بسبب النتائج لكن أيضا على مستوى نتائجه السابقة في دوري الأبطال، لأنه في آخر 10 مباريات خارج الديار في دوري خروج المغلوب فاز مرة واحدة فقط من 10 مباريات لعبها في برشلونة في دوري أبطال أوروبا. كابتن محمد، بعد هدف برشلونة نابولي ظهر بشكل مغاير تماما بعد تغييرات كالتسونا، لكن شاهدنا كفاراتسخيليا يخرج مستاء من الملعب، ثم أوسيمين مباشرة بعد هدفه يقوم بتغييره في الدقيقة 75. كفارة لسوء الأداء فلازم يتغير. أوسيمين عشان لسه راجع من الإصابة محمد ممكن مش جاهز قوي، فهو اكتفى بالوقت اللي هو لعبه. فالناحية الهجومية بتاعته جاب الهدف بتاع أوسيمين اللي استغل المهارة بتاعته والذكاء بتاعه وراح لمارتينيز، ما راحش استحرر الفريق بعد ما سجل في مرمى. أقول لك ليه؟ لأن برشلونة اللي بيتحكم في رتم المباراة وفي أداء برشلونة 4 لعيبة محمد: كريستنسن، ديونج، بيدري، جاندوجان. بعد الدقيقة 65 جاندوجان تعب، بيدري تعب، ما بيقوش بيقوموا بالأدوار الدفاعية، بقى ديونج وكريستنسن بيروح على الأطراف كتير، فكشف عمق الملعب، فالتمريرات بقى توصل لأوسيمين. والجول جاء من نصف الملعب. أيوه من العمق. لو واقف ديونج مع كريستنسن زي الشوط الأولاني حاميين الأربع مدافعين يجبر نابولي على اللعب على الأطراف. فاول بعد الدقيقه 65 التغييرات اللي موجوده بجانب الادوار، تراجع في الادوار البدنيه والادوار التكتيكيه لجاندوجان وبيدري في الادوار الدفاعيه، فخلى ديونج وكريستنسن يروح على الاطراف لحد الدقيقه 60. كل حاجه كويسه قوي، دول ادوارهم مميزه بين الخطوط وشرحناها بين الشوطين اللي ازاي محطتين اساسيين يشتغلوا عليهم جاندوجان وبيدري، والاثنين لعيبه محمد في وسط الملعب في المساحات الضيقه بيعرفوا يسيطروا على الكوره وبيعرفوا يعملوا الترن بتاع اللفه بتاعتهم ويواجهوا المدافعين بتوع الخصم. الانتشار الجيد حتى الان لحد الدقيقه 60، الاثنين محطات اساسيه، لف التمريره الليفا جول. ايه اللي اختلف؟ زي ما قلت لك التراجع البدني، تحرر نابولي، التغييرات، واداء ديونج وكريستنسن، لان دول هم اللي بيعملوا توازن للفريق وبيحموا الاربع مدافعين. تغييرات تشافي محمد، هو انا اقول لك يعني اجي انا كحساب الفريق ماشي كويس، فانا لازم استنى شويه لحد دقيقه 80. رافينيا مكان يامال جناح بجناح، روميو مكان كريستنسن نتيجه مجهود كبير لكريستنسن، وجواو فيليكس مكان بيدري نتيجه تراجع الاداء والبدني بالنسبه له، فتغييرات منطقيه. بس متاخره. ما انا قلت لك الفريق ماشي كويس يا محمد حتى الان، حتى في وجهه نظره، لان هو حاطط السيناريو معين والادوار مختلفه. بس انت كلاعب كابتن وجزء من اللي نزلوا معظمهم اسماء نزلك في الدقيقه 85. صعب شويه صح؟ ايوه، ما انا معاك ظروف المباراه والفكره اللي نازل بيها تشافي يا محمد، لما ينزل جواو فيليكس مكان بيدري البروفايل مختلف. صح، بس يمكن صعب تحس بشعور، لان ما اعتقد انك نزلت مره في دقيقه 85 يعني.